سلام يا أحبة، أتمنى لكم كل الخير. اليوم رح نحكي في هذا السؤال: كيف يقول المسيح ما جئت لألقي سلاما بل سيفا؟ طبعا هذا الكلام جدا خطير ولازم نفهم شو معناه. وطبعا أي جملة تقال لازم نفهم شو السياق اللي انقالت الجملة فيه. يعني مثلا إذا أنا قلت أنه والدك كان ماشي في الشارع ودفع الولد دفعة قوية وأسقطه أرضا، فطبعا هذا يعتبر جرم اللي قام فيه والدك. لكن إذا كملنا سياق الكلام وقلنا لأن السيارة كانت تأتي مسرعة وكانت ستصطدم الطفل، فهون رح يكون اللي عمله والدك عمل بطولي. لهذا السبب أحبائي لازم نقرأ الجملة في سياقها حتى نفهم شو مقصدها. وأيضا هذا الكلام اللي قاله المسيح رح نقرأه في سياقه، وهذا الشيء بنشوفه في إنجيل متى الإصحاح 10 ومن الآية 16. فمكتوب يقول المسيح: ها أنا أرسلكم كغنم في وسط ذئاب، فكونوا حكماء كالحيات وبسطاء كالحمام، ولكن احذروا من الناس، لأنهم سيسلمونكم إلى مجالس، وفي مجامعهم يجلدونكم، وسيسلم الأخ أخاه إلى الموت، والأب ولده، ويقوم الأولاد على والديهم ويقتلونهم، وتكونون مبغضين من الجميع من أجل اسمي، ولكن الذي يصبر إلى المنتهى فهذا يخلص. فلا تخافوهم، فكل من يعترف بي قدام الناس أعترف به أنا أيضا به قدام أبي الذي في السماوات، ولكن من ينكرني قدام الناس أنكره أنا أيضا قدام أبي الذي في السماوات. لا تظنوا أني جئت لألقي سلاما على الأرض، ما جئت لألقي سلاما بل سيفا، فإني جئت لأفرق الإنسان ضد أبيه، والابن ضد أمها، والكنة ضد حماتها، وأعداء الإنسان أهل بيته. من أحب أبا أو أما أكثر مني فلا يستحقني، ومن أحب ابنا أو ابنة أكثر مني فلا يستحقني، ومن لا يأخذ صليبه ويتبعني فلا يستحقني. إذن أحبائي الكلام واضح. المسيح هون بيتكلم عن العواقب اللي حتجي للإنسان عندما يتبعه، لأنه هو بيقول في البداية: أرسلكم كخراف وسط ذئاب. وما عم بيقول أنا برسلكم كذئاب وسط ذئاب، أو مثل ما بيعلمنا العالم إن لم تكن ذئبا أكلتك الذئاب. لا، المسيح عم بيقول أنا أرسلكم كغنم وسط ذئاب، لأنه هو بيحب هدول الناس، حتى القتلة وحتى المجرمين هو بيحبهم، فبيرسلنا نحن أتباعه ورعيته حتى نبين مين هو المسيح. وبيقول النتيجة هي العواقب. لما أنت رح تقبل المسيح فأهل بيتك رح يقوموا عليك. يعني تخيل أنه الأب ممكن يقتل أولاده لأنهم تبعوا المسيح، وهذا اللي بيقصد المسيح، أنه أنت لما تتبعه فرح يكون في عواقب لإلها، وأحيانا ممكن تصل إلى حد السيف، أنه أبوك أخوك يرفع السيف عليك حتى يقطع رأسك، وهذا أمر فظيع هو. فمهم جدا أحبائي أنه نحن نفهم شو هو سياق الكلام لما نحن بنحكي في أي جملة. وللأسف هذا الأمر يحصل إلى يومنا هذا. أنا بعرف ناس أهل رفضوهم لأنهم آمنوا في المسيح. أنا بعرف ناس وضعوا في السجن لأنهم آمنوا في المسيح. وسمعت عن ناس كثيرة قتلت من قبل أهلها لأنهم آمنوا في المسيح. فالسؤال هو لإلك: هل أنت مستعد أن تؤمن بالحق حتى لو كلفك الأمر قطع رأسك؟ للأسف في ناس كثيرة بترفض الحق، ومو بس بترفض الحق، في ناس بتحرف الحق. يعني مثل هاي الآية اللي هي واضحة مثل عين الشمس، بيجوا ناس بيحرفوها حتى يشوشوا على الآخرين،
حتى يظهروا للآخرين أن المسيح يطالب الناس بالسيف ويطالب الناس أن يمارسوا العنف. لكن أحبائي، هذا الشيء ما راح يفيدك شيء، ما راح نستفاد عندما نحرف الحق. لما بنقوم بهذا الشيء فنحن عم ندمر حياتنا وندمر حياة الناس الأبرياء اللي بدهم يعرفوا الحق. لكن الحقيقة هي أن المسيح لم يحمل سيفا وهو رئيس السلام، ولم يعلم أبدا أتباعه أن يحاربوا ولا أن يقوموا بمعركة ولا حرب ولا أي شيء. وحتى بطرس رسول المسيح لما رفع السيف فقال المسيح له: رد سيفك إلى غمده، لأن ما يؤخذ بالسيف يسترد بالسيف. أحبائي، إذا بدنا نعرف ما المقصود بهذا الكلام فالكلام واضح. المسيح يعلمنا بأن تبعيته هي تبعية الحق، والحق له ثمن وقد يكلفك رأسك بالسيف. والسؤال: هل أنت مستعد أن تتبع الحق وتنادي به حتى إذا كلفك الأمر رأسك؟ هل تريد أن تعترف بالحق وتتبعه حتى إذا كلفك الأمر ثمنا كبيرا وهو حياتك وكراهية الأهل ورفضهم لك؟ أم تفضل أن تعيش في الباطل ويكون لك سلام مع أهلك مؤسس على الباطل، وهكذا تعيش من جيل إلى جيل وتعلم أجيالك الباطل لأنك تخاف من الحق وتبعية الحق وعواقب الحق؟ لكن المسيح بيقول: ماذا ينتفع الإنسان لو ربح العالم كله وخسر نفسه؟ أتمنى اليوم تعرف الحق وتتبعه. سؤالنا في الدرس القادم هو: إذا كان المسيح هو رئيس السلام، فمن أين آيات العنف في العهد القديم؟ والرب يبارككم. إلى اللقاء.